السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، اليوم مع هذه القطة الرائعة أود أن أتأمل معكم 10 معلومات عن القطط. المعلومة الأولى: هذا الشخير أو هذه الخرخرة، يمكن أن تستمعوا معي. هذه يقول الباحثون سببها أحيانا يكون غير الراحة. أحيانا هذه الخرخرة تكون وسيلة تهدئ بها القطة نفسها. يعني من يهتمون بتربية القطط تكون القطة متوترة وتحتاج إلى أن تخرخر هكذا لكي تهدئ نفسها. فهذه معلومة مهمة بالنسبة لمحبي القطط. كذلك يقول الباحثون عندما تكون القطة متألمة أيضا تستخدم هذه الخرخرة، أو حتى عند الموت. رصدوا بعض القطط تخرخر هكذا عند الموت. الشيء الثاني عن عيون القطط: إنها ترى في الظلام أفضل ب6 مرات من البشر. يعني تخيل هذه الأعين، سبحان الله، لها طبقة عاكسة خلف شبكية أعينها تعزز الرؤية الليلية بشكل مذهل. يعني هي ترى أفضل من البشر في الظلام، وهذا ضروري لاستمرار حياتها. طبعا معلومة أيضا مهمة: لكل قطة بصمة أنف فريدة. يعني هنا لو تأملنا أنف هذه القطة، هذا الأنف، لا تجد قطة أخرى لها نفس بصمة الأنف، سبحان الله. وبالتالي يقول العلماء لا توجد قطتان لهما نفس نمط الأنف تماما. كل قطة لها أنف مختلف. لا أدري القطة التي لديك هل لاحظت هذه الملاحظة؟ أنا أول مرة أقرأها حقيقة. رابعا: مواء القطط موجه فقط للبشر. يعني القطة طبعا عندما تصدر هذا النداء، يقول العلماء نادرا ما تموء لبعضها، لكنها تستخدم المواء كوسيلة تواصل خاصة مع الإنسان، سبحان الله. خامسا: القطط تحلم. هذه معلومة أيضا جديدة بالنسبة لي، أن القطة يمكن أن ترى منامات وترى أحلام، ويظهر ذلك من خلال مرحلة تسمى ريم، هذه حركة العين السريعة. قاسها العلماء وأجروا تجارب، وجدوا أنها تحلم مثل البشر، سبحان الله. هنا يمكن أن أتذكر معكم آية يقول تبارك وتعالى: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. سادسا: القطة يمكن أن تسير بسرعة 48 كيلومتر في الساعة، يعني أسرع من كثير من البشر. هي سريعة جدا في الركض، وبخاصة للمسافات القصيرة. القط عداء محترف، هكذا تخلق، هكذا سبحان الله، من دون تدريب. سابعا: القطط تسمع أصواتا لا يسمعها الإنسان. أيضا هذه معلومة جديدة. مجال الترددات الصوتية التي تسمعها القطط من تقريبا 64 ألف هرتز، يعني ذبذبة في الثانية، 64 ألف. الإنسان يسمع حتى 20 ألف. يعني الذبذبات فوق الصوتية فوق 20 ألف نحن لا نسمعها، تسمعها القطط. لذلك تجد أن القطة أحيانا تنتبه هكذا أو تنظر هكذا، تكون قد سمعت صوت معين نحن لا نسمعه. ثامنا: القطط تستخدم ذيولها للتوازن. حركة الذيل هذه ليس مجرد يعني حركة عشوائية، والذيل ليس مجرد زينة، بل هو أداة للتوازن الدقيق، وبخاصة عند القفز والمشي على الأماكن المرتفعة. تاسعا: بعض القطط تكره الماء وبعضها تحبه، سبحان الله. فهذه أيضا يعني ميزة موجودة في القطط. عاشرا وأخيرا: القطط تعتبر البشر قططا كبيرة وغبية. هذه المعلومة أول مرة أقرأها أنا هنا. في سلوك القطط معنا مع البشر لا تتعامل وكأننا نوع مختلف، بل تعتبرنا قطة ولكن كبيرة الحجم، سبحان الله. هذه معلومة جديدة أيضا.
والدليل كما يقولون طريقة الاحتكاك بنا، ويعني طريقة التعامل معنا. لذلك أيها الأحبة، يعني مثل هذه الميزات في القطط فعلا تجعل عالم القطط أمة من الأمم مثل البشر. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. فعلا صدق الله عندما يعني قال هذه الآية. تماما العلم الحديث يثبت أن القطط بينها وبين البشر تشابه كبير، وكأنها أمة من الأمم تشبه البشر. لا نملك إلا أن نقول سبحان الله.